يا ساتر، نادي علي الحمادي لاعب منتخبنا الوطني يوم سويتش تاون يجلد تشيلسي 2 أهداف مقابل 0. نادي علي الحمادي يذبح تشيلسي، يهين تشيلسي، يدمر تشيلسي. الف مبروك، والله العظيم تستاهل علاويني، الف مبروك من كل قلبنا. يعني شباب، علي الحمادي صح الدقيقة 93 شارك بالمباراة، بس والله العظيم فرحتنا ويا نجم منتخبنا، فرحتنا ويا علي الحمادي، مثل ما يفرح علي الحمادي احنا نفرح. يا اخي ابن بلدك ايش كبرها من تدعم ابن بلدك، من توقف ويا ابن بلدك، من تساند ويا ابن بلدك. والله العظيم انتصار كبير اليوم سويتش تاون امام خصم عريق باوروبا الى تاريخه نادي تشيلسي، مو شويه جلد تشيلسي. والله العظيم يوم سويتش تاون حطم تشيلسي، قطع تشيلسي. يا ساتر، مبروك علاوينه، الف مبروك، والله تستاهل، والله بطل يا ابن العراق يا الكفو. اتمنى ان شاء الله نشوفك اساسي بالملاعب الانجليزيه. الله.